السلام عليكم. قبل اي حاجه ما تنسوش تصلوا على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، ولو لسه ما اشتركتوش في القناه اشتركوا دلوقتي وادينا اللايك الجميل عشان نقدم لكم افضل ملخصات الانمي والكرتون اللي بتحبوه. كائنات طفيليه نزلت على الارض من الفضاء وانتشرت وبتدور على جسم نضيف تدخل فيه عشان تسيطر عليه وتعيش، وبتدخل الجسم من خلال الفتحات اللي فيه، الودان، المناخير، البق، اي فتحه والسلام. وده شينيتشي او شين، طالب ثانوي تعبان وحيد امه وابوه، بيخاف من خياله. وفي يوم وهو نايم وحاطط السماعات في ودانه جه طفيلي من اياهم وقرب منه عشان يدخل في ودانه، لكنه مش بيعرف من السماعات، فبيحاول يدخل من مناخيره، لكن شين بيحس بيه وبيتفزع وبيرميه على الارض وبيفكره افعى صغيره، لكن طفيلي بينط عليه وبيخرم ايديه وبيخش فيها، وشين بيصرخ بسرعه بديهه بيلف سلك السماعات على ايديه عشان يمنعه انه يدخل لجسمه، وبينده على ابوه اللي بيجي وبيقول له مالك يا ابني؟ شين بيقول له افعى دخلت في ايديا، وبيدور في ايديه مش بيلاقي حاجه، وبيقول له روح نام يا ابني حرام عليك الله يهديك واستغطى كويس. وشين بيبص مش بيلاقي حاجه في ايديه فعلا، وبيقول ايه ده؟ معقوله ده حلم؟ وتاني يوم بينزل وبياخد فطار بتاعه عادي جدا، وبيحس بحاجه غريبه في ايديه ولكنه مش بيهتم، وبيروح المدرسه وبتيجي صاحبته ساتومي من وراه جايه تضربه، ولكنه بسرعه رد فعل فظيعه بيمسك ايديها حتى من غير ما يشوفها، وبيستغربوا هما الاثنين. المهم بيقضي اليوم وهو مروح للبيت، بنت صغيره بتلعب بالكره وبتعدي الشارع، بتيجي عربيه سريعه جدا وهتخبطها خلاص، لكن في لمح البصر شين بينط قدام العربيه ومفاجاه بيوقف العربيه بايديه، ايوه بايديه، وبيبص على ايده بيلاقي في عين طالعه منها وبيبص عليه ثم اختفت على طول. بيتصدم وبيروح البيت جري وبيمسك سكينه عشان يشوف ده حقيقي ولا ايه بالظبط، ولسه بيقرب منها ايديه بتتحول لكائن ليه عين وبق ودراعات، وبيتكلم وبيقول له انا فشلت، ما قدرتش اكل الدماغ واكلت الايد بس. شينشي بيقول له انت بتقول ايه؟ ايد مين اللي انت اكلتها؟ قال له ايدك. يا نهار ابيض، ايد مين يا عم الحاج؟ الواد اتهبل من الصدمه وقعد يضحك، وفجاه بيغفله وجاي يضربه بالسكينه، راح الطفيلي ماسك السكينه وكسرها نصين وراح رامي السلاح في الحيطه. ايه اللي بيحصل ده يا جدعان؟ وايده قالت له انا مش عارف اتكلم اللغه بتاعتكم. شين بيقول له لغه مين؟ انت ايه بالظبط؟ قال له انا تعبان وعايز انام، راح نايم وايده رجعت لطبيعتها من تاني. الواد اتهبل يا جماعه ومش عارف يعمل ايه، وعمال يتكلم في ايديه وبيقول لها استني بس رد عليا، ودخل على النت يبحث ولكن ولا اي كلام، مش لاقي اي حاجه. وشين بيقول طب انا اروح المستشفى ولا اروح الشرطه ولا اروح فين بالظبط؟ انت يا عم الحاج ما تصحى رد عليا الله يخرب بيتك. وبينام شين وبيجي تاني يوم وبيلاقي ايده قلبه الاوضه كلها وفاتحه كل الكتب وداخله على الانترنت وهايسه على الاخر كانه بيت ابوها. ايه ده صح؟ ما ايوه بيت ابوها صح، قصدي الطفيلي يعني يا جدعان، ما فهموني صح بقى. المهم شين قال ايه ده؟ هو ده ما كانش كابوس؟ انت بتعملي ايه ولا بتعمل ايه؟ قال له زي ما انت شايف انا بتعلم كل حاجه عن الجنس البشري وتعلمت لغتكم في ساعتين بس. شين بيقول له انت ايه بقى؟ انت فضائي ولا افعى ولا حشره ولا ايه بالظبط؟ فهمني. قال له انا اخر حاجه فاكرها اني للاسف ما عرفتش ادخل دماغك عشان اكلها ودخلت في ايدك بس للاسف. شين بيقول له ايه ده؟ انت كنت عايز تاكل دماغي؟ يا نهار ابوك اسود. قال له ليه؟ انت كنت هتبقى في صوره بشريه ولكن راسك هتكون راس متحول وعندك قدرات. قال له اسكت ده شيء مقزز اللي بتقوله ده. طفيلي قال له بص انا هعمل معاك صفقه، انا خلاص اكلت ايدك ودلوقتي بتغذى على دمك والانسجه وبقيت جزء منك، انت لو عملت اي حاجه في نفسك او قطعت ايدك انا هموت وانت كمان هتخسر ايديك، يعني احنا الاثنين هنخسر، تعالى نتعايش مع بعض وصدقني مش هتندم. قال له انت عايزني اتعايش مع اللي اكل ايدي؟ انت عبيط يا عم ولا ايه؟ قال له خلاص ايه رايك اخليك تستعمل ايديك بشكل طبيعي لو احتجتها وانا صاحي، ووقت الخطر انا هحميك بشكل ما تتصورهوش، ولما انام يا سيدي هخليك تتحكم في ايدك بالشكل اللي انت عايزه، يلا عشان ما اكونش حرمك من حاجه. شين قال له والله كتر خيرك انك هتسيب لي ايدي بتاعتي اللي في جسمي عشان استعملها بس وانت حضرتك نايم. المهم اتفقوا على كده، وشين سمى الطفيلي ميغي عشان هو بيتكلم معاه يعرف ينده عليه وكده يعني. ونزل شين يفطر مع ابوه وامه، وابوه بيهزر معاه بيقول له اوعى العنكبوت يا شين. راح شين شايل العنكبوت بايديه ورماه من الشباك، وابوه وامه في ذهول بيبصوا لبعض كده، ايه ده؟ هو ده ابننا اللي كان امبارح بيتنطط لما بيشوف ناموسه في البيت؟ ايه اللي حصل له؟ وبيخرج شين للشارع وميغي بيقول له استنى انا حاسس بكائن من جنسي قريب من هنا على بعد 200 متر، يا عيني على الدقه. وبنعرف انهم بيحسوا ببعض من خلال الموجات الدماغيه، وشين بيكون خايف وعايز يهرب ولكن ميغي بيصر ان هو يروح يتعرف عليه، وبيمشي وبيلاقي كلب متحول وبياكل في كلب تاني ميت. اتاري الطفيلي بيتغذى على نفس جنس المضيف بتاعه. الكلب شافه وقال له انت فشلت انك تستحوذ على الجسم بالكامل، انت عار على مجتمعنا. وميغي بيقول له اهرب بسرعه يا شين، انا حاسس بموجات قتل قويه جايه منه، هو قرر القتال وانا هقتله هنا بعيد عن الناس، انت لو مت انا كمان هموت فلازم احميك. وكلب بيتحول لوحش وبيطير وبيطاردهم، وشين بيكون مرعوب جدا لكن ميغي بيقدر ان هو يقتله ويقضي عليه بكل سهوله. لا جامد يا ميغي. شين قال له ارتحت وشفت واحد من بني جنسك، يلا بقى يا اخويا نمشي من هنا. وبيعرف شين ان جرائم القتل وتقطيع البشر كترت جدا في المدينه وصلوا ل 100 حاله، وفي الاخبار وعلى النت مسمينها جرائم فرم البشر. وبيقول لي ميغي احنا هنفضل ساكتين كده واحنا الوحيدين اللي عارفين مين اللي بيقتل الناس؟ ميغي قال له يعني قصدك ايه؟ قال له اسمع احنا بس اللي عارفين حقيقه القتله دول ولازم نعمل حاجه. وبيخرج شين وبيتمشى من خنقه في الشارع وبيوقف وبيبص على الناس وهو مخنوق، وبيقول انا ما لحقتش اتصرف في ناس كتيره جدا هتموت. وميغي بيصحى وبيقول له شين في حد من بني
بني جنسي قريب مننا. قال له ما تهمت يا ابني بقى، انا لسه خلصت من حوار الكلب بتاع امبارح. قال له هو على الشمال ومش قادر يحدد مكانه من كتر الناس اللي موجودين. شين قال له طيب تمام جدا، ومشي ناحيه مكان مهجور. ميغي قال له انت بتعمل ايه ورايح فين؟ ده هيهجم عليك. قال له خلاص يبقى انت لازم تحميني، مش ده دورك؟ وفعلا جه الوحش اللي على هيئه راجل وبص لميغي وبيقول له فهمت، انت ما عرفتش تستولى على الجسد بالكامل، تمام يبقى اقضي على البشر اللي معاك وتعالى انتقل عندي في ايدي وهنكون اقوى مع بعض. ميغي سكت وما ردش، واضح انه بيفكر فعلا في الكلام. وشين مرعوب ما كانش متوقع ده وبيقول له ميغي انت مش بتتكلم ليه؟ انت هتعمل كده؟ ولما ميغي ما بيردش الوحش بيقول له يبقى انت مش مديني خيار تاني، ولسه المضيف هينقض عليهم ويموتهم. ميغي طلع اسلحته وبسرعه رهيبه راح مقطع الراجل ترنشاته وفرتكه ورجع تاني لمكانه. شين قال له انت انقذت حياتي واخترتني انا على بني جنسك. ميغي قال له لا انا بس ما كنتش متاكد من نجاح عمليه انتقال الجسد التاني. يا جحودك يا ميغي يا اخي. وبيجي تاني يوم وشين بيروح المدرسه واقف بيتكلم مع زميلته. ميغي طلع وبيقول له في حد من بني جنسي قريب منك. شين قال له يا عم ارحمني بقى على الصبح كده. فين ده؟ قال له شايف المبنى اللي على يمينك؟ هو في المبنى ده. بص وقال له دي المدرسه بتاعتي. مش معقول. وبيدخل المدرسه وبيقول احنا قريبين جدا منه، ده موجود هنا دلوقتي على بعد 20 متر، ما تتلفتش عشان هو كمان بيدور عليك ومش شايفك عشان الزحمه. ومدير المدرسه بيقدم لهم المعلمه الجديده تاميا. ميغي بيقول له هي دي الطفيلي. شين بيتصدم وهي كمان بتقدر انها تتعرف عليه. وميغي بيقول له دي قويه جدا بس ما عندهاش هاله للقتل. وبتروح له في الفصل وبتقول له تعالى لي بعد الحصه في غرفه المدرسين. ويروح لها شين وبتقول له انت اكيد عارف انا مين، مفيش داعي للتوتر، واكيد ايدك قالت لك اني مش ناوي اذيك، انا لو عايز اقتلك كنت قتلتك من بدري، انا مهتميه اتكلم معاك وادرس حالتك ونتبادل معلومات ونتناقش في المستقبل، انت اول حاجه اشوفها كده، فاضي نتقابل بعد المدرسه ونتكلم؟ ميغي صحي وقال لها موافق، وقالت له ما تخافش انا مش هاذيك على فكره، انا بس عندي فضول تجاهك. وبيروح تشين في المكان اللي اتفقوا عليه وبيجي له معلمه ومعاها واحد تاني ولكنه عدواني جدا ومش بيعجبه الكلام بتاع ندرس بعض ونتبادل معلومات والكلام ده، وكل همه هو اكل البشر. وبيقوم وبيقول لهم انا ما اعرفش الكلام ده، انا لو جعت هاكل اي حد في طريقي. وهو ماشي بيقول الكائن ده خطر علينا ولازم نتخلص منه. والمعلمه بتقول له انا مش عايزه اذي حد من الموجودين في المدرسه، انا جايه لسبب واحد هي دراسه سلوكيات البشر وبس، ولكن لو فكرت انك تكشف هويتي او تعتبرني عدوه انا ممكن في 3 ثواني اقضي على الفصل كامل، واظن انك عندك اصحاب كتير يهمك امرهم في الفصل عندي، وانت حتى مش هتقدر تظهر هويتك قدامهم وتدافع عنهم. وتاني يوم هم في الفصل ميغي بيطلع وبيقول لشين انا حاسس بهالة قطر كبيره جدا، وشين بيفكرها المعلمه، ولكن ميغي بيقول له لا ده الطفيل اللي كان معاها امبارح جه وتخطى 3 عقبات. شين قال له يعني اتقتل 3 اشخاص؟ بيقول له بس هو جاي عشانك انت، وبنلاقيه جاي المدرسه وشغال قتل في الناس ولا راحم في حد. ومدير المدرسه بيقول له في الميكروفون ان التلاميذ لازم تخلي المدرسه فورا، والطلاب كلهم بتنزل ما عدا شين بيفضل فوق عشان يبعدوا عن زمايله وبيعمل سد بالترابيزات. وميغي قال له انا عندي خطه، الفرق بيننا وبين اي مضيف تاني ان احنا 2 وهم بيكونوا 1 بس، يعني ليه ما نعملش خطه نكون احنا الطرفين فيها؟ شين قال له ازاي يعني؟ قال له بص الراجل ده بيستخف بالبشر جدا ومركز معايا انا بس، وانا هركز كل القوه بتاعتي في القتال معاه على الدفاع ومش ههاجم خالص، وبكده هكون متفوق عليه. واداله ماسوره وقال له انت اللي هتقوم بدور المهاجم، قال له انت هتقرب منه وانا بقتله وهو هيكون مشغول معايا، وتضربه ضربه واحده بس تقضي عليه فيها، وبكده نكون تفوقنا عليه احنا الاثنين، بس ما تتوترش عشان اقدر اقتله بكامل الطاقه بتاعتي. وفعلا المضيف بيدخل عليهم من الشباك وبيقول له انت فاكر ان شويه الترابيزات دي هي اللي هتمنعني عنك؟ وبيبدا القتال الرهيب بكل سرعه وشراسه بين ميغي والوحش قوي جدا، وشين مش قادر يقرب منهم وخايف من كتر سرعتهم، وبيقول انا مش شايف حاجه، ولكنه بيفتكر كلام ميغي انه لو توتر هيأثر عليه في القتال ومش هيعرف يقاتل، وان المضيف هيكون مركز مع ميغي مش مع شين، وبيفتكر الناس اللي اتقتلت وبيقول انا يا هم، وبيتشجع وبيدخل واحده واحده والقتال شغال والضربات حواليه من كل حته. وفجاه بيضرب الوحش بالماسوره في قلبه والكائن بيتصدم، ازاي؟ مستحيل، البشر الضعيف الجبان ده يعجبني، وبينزل في الدم بتاعه لغايه ما بيموت. وبيقدر شين وميغي ان هم يقضوا عليه فعلا، وبيعدي فتره وجرائم القتل بتقل بشكل كبير جدا والحياه بترجع لطبيعتها من تاني، وشين بيرجع للمدرسه، ولكن المعلمه بتقابله وبتقول له انا خلاص زهقت من الدور المعلمه، وبتسيبه وبتمشي. وام شين بتقول لابوه انا حاسه ان شين متغير بقاله فتره وفي حاجه غريبه، وابوه قال لها انت بس اللي بتخاف عليه بزياده، فاكره زمان لما الشوربه السخنه وقعت على ايديكي عشان نسيتي نفسك لما وقع على الارض مع انه كان وقعه بسيطه جدا، انت بس اعصابك تعبانه. عموما انا خدت اجازه من الشغل وهنسافر مع بعض نقضي العطله في اي مكان. وشين وهو في الطريق من المدرسه بيلاقي صاحبه وفي شباب بيضربوه معاهم بنت، وبيتدخل شين عشان صاحبه لكنهم بيضربوه هو كمان، وميغي عايز يطلع ويدافع عنه لكن شين بيمنعه عشان خايف على الشباب انها تموت. وفي بنت بتكون واقفه وبتقرب من شين وبتاخد بالها ان شين في حاجه غريبه، وميغي بيقول له البنت دي بتحس بالموجات اللي احنا بنحس بيها، حاول تبعد عنها على قد ما تقدر. وبيروح البيت وابوه بيبلغه ان هو وامه هيسافروا يقضوا العطله في مكان ومش هيتاخروا عليها، هيرجعوا تاني يوم بس. ويروح البحر بيستعيد ذكرياتهم مع بعض، وهم واقفين بيجي وحش من ورا امه وبيطري راسها في مشهد فظيع، وابوه بيتصدم من المنظر. وشين بيكون قاعد بيكلم ميغي وابوه بيكلمه في التليفون وبيكون مجروح في ظهره جامد، وبيقول له شين الوحش انا هروح للشرطه، وبيقعد بيغمى عليه وشين هيتجنن مش عارف فيه ايه ووحش ايه وامه فين بالظبط، وعمال يفكر وهيموت نفسه من التفكير ويلوم نفسه انه ليه ما منعهمش ان هم يسافروا في ظل الخطر اللي موجود في المدينه ده. وفجاه ميغي بيظهر له بيقول له في واحد من بني جنسي ظهر وقرب وجاي على هنا، وبيقوم شين يجيب سكينه وميغي بيقول له ليه؟ انا هموته بضربه واحده بس، انت بس ما تتوترش. قال له سيبني انا مليان حقد وكراهيه، انا عايز اشارك معاك في قتل
قتل الوحش الحقير ده، وبيستعد وفجأة الباب بيتفتح وبنلاقي ام شين داخله عليه وبيتنهد شين وبيقول لها اخيرا امي الحمد لله انك جيتي، انت كويسه؟ قالت له الراجل اللي كان معايا راح فين؟ اتاري الوحش جاي يقتل ابوه عشان شافه. ميغي بيقول له دي مش امك يا شون دي وحش. قال له اسكت انت. والام قالت لميغي انت مسكين، انت ما عرفتش تستولي على الجسد واستوليت على الايد بس، وبقيت انت اللي تحت سيطره البشري ده. وبيقول له ام معلش انا خفت اني اقول لك على موضوع ميغي ده عشان ما تخافيش، بس انا اسف ومش هخبي عليكي حاجه تاني، بس ارجوك يا ام ما تهزريش وارجعي لطبيعتك تاني. ميغي بيقول له ابعد السكينه يا شين، انت بتعوقني كده، فوق امك ما بقتش موجوده، ده وحش واستولى عليها. قال له اخرس انت اللي وحش، لو ما سكتش انا هقطع دراعي وهتخلص منك دلوقتي حالا. وقال لها امي فاكره الحرق اللي على ايديك يا امي اللي انا كنت سبب فيه؟ انا كل مره بشوفك بحس بالذنب وببقى عايز اعتذر لك واطلب منك السماح. والام واقفه ولا اي اندهاش من الكلام ولا فارق معاها، وفجاه بتطلع سلاحها وبترشقه في قلب شين دون اي رحمه وبكل حسره وعيونه كلها دموع والم. شين بيبص لامه في نظرات وداع وهو بيقع على الارض، وميغي بينده عليه ولكن خلاص فات الاوان. كل اللي شين نطق بيه هي كلمه امي وهو بيقع على الارض وسط الدموع اللي نازله من عينيه اللي اختلطت بالدم وكلها حسره والم. وبنشوف امه بعد ما ضربته في قلبه ووقع على الارض بصت لميغي وقالت له انت كمان هتلحقه بعد دقايق عشان فشلت انك تستولي على الجسم البشري بالكامل. وميغي بيقول مفيش وقت اضيعه، الاصابه في القلب مباشره، كلها دقايق والدماغ هتموت وانا كمان هموت معاه، الحل الوحيد اني اندمج بجسمي مع قلبه عشان اقدر اعالجه. وبيشكل نفسه على هيئه قلب وبيدخل لصدر شين وفعلا بيقدر انه يعالجه، ولكن بيكون الجرح نافذ وهياخد وقت طويل في العلاج، عشان كده ميغي بيندمج مع خلايا الجسم بتاعت شين بالكامل عشان يقدر يشفي الجرح بتاعه في اسرع وقت. وبعد شويه شين بيفوق وهو غرقان في دمه وبيلبس النضاره، ولكنه بيتفاجئ انه من غيرها بقى نظره كويس جدا وشايف كويس. شكل ميغي جدد خلايا جسمه بالكامل وبيبص لنفسه في المرايه وبيشوف اثار الجرح اللي في صدره وبيقول معقوله ميغي انقذني، وبيفتكر امه ومنظرها وبيعيط وبينهار وبيقع على الارض. معاك حق يا ابني والله اللي انت شفته ده محدش يستحمله. وبيفضل قاعد في الحمام بيعيط وتليفون البيت بيرن كذا مره وبيرد عليه، وبيلاقيها المستشفى اللي ابوه محجوز فيها، والبنت بتقول له ابوك جالنا مجروح جامد لكن دلوقتي حالته مستقره. وهو بيتصدم ويقول ابويا انا جاي حالا دلوقتي، وركب العباره عشان يروح لابوه، وكل اللي بيفكر فيه هي امه وهو بيتقطع من جواه وكله قهر وحزن عليها. والاب بيفوق وبتيجي الشرطه وبتستجوبه وبيحكي لهم اللي حصل، وبيقول لهم انتوا لقيتوا الجثه؟ قالوا له مراتك ما ماتتش اساسا، وفي نفس اليوم الحادثه رجعت للفندق اللي كنتوا نازلين فيه واكتر من حد شافها. الراجل هيتجنن ازاي؟ والدكتور بيقول له شكلك في صدمه وبقيت بتخلط الكوابيس بالحقيقه. قال لهم مش كابوس انا متاكد من اللي شفته، وبيفتكر اللي حصل لمراته وبينهار. وشينيتشي بيوصل المستشفى وبيجي جري على ابوه بعد ما الشرطه بتكون مشيت، وبيقول له ابويا انت بخير؟ وبيقول له امي، ومش قادر يتكلم من كتر الالم والحزن اللي جواه. وابوه بيقول له امك بخير، اتعرضت بس حادث ومش عارفين هي فين بس هترجع ان شاء الله. قال له ابويا انت شفت اللي حصل؟ قال له شفته بس الظاهر ان ده كان حلم. وشينيتشي جاي يتكلم ابوه زعق وقال له انا مش عايز كلام في الموضوع ده تاني. بيقول له خلاص يا ابي اللي انت شايفه، وبينزل في فندق قريب من المستشفى عشان ميغي يحس والوحش اللي مستهدف ابوه رجع تاني. وبيجي الليل وميغي بيقول لشين انا عايز اقول لك على حاجه، في خبر حلو وخبر وحش. انا عشان انقذك واندمج مع جسمك واعالج قلبك اضطريت اني انفصل عن دراعك لوقت طويل جدا، وده غير تكويني الجسدي وبقى عندي نقطه ضعف. الاول كنت بنام ساعه او 2 بالكتير وكنت فيهم بحس باي حد من بني جنسي بيقرب منك وبقدر افوق بسرعه واتعامل معاه، لكن دلوقتي بقيت انام 4 ساعات وفيهم مش بحس باي حاجه، يعني لو انت تعرضت لهجوم خلالهم يبقى خلاص احنا الاثنين يا رحمن يا رحيم. قال له بس الخبر الحلو ان لما اندمجت مع خلايا جسمك انت فقت بسرعه وانا ما كنتش لحقت ارجع بشكل كامل، رجعت بنسبه 70% بس، وفي 30% موجودين في خلايا جسمك، عشان كده قدراتك الجسديه والعقليه اتطورت انت كمان وبقيت اقوى واسرع من الاول في كل حاجه. وتاني يوم بيروح شينو بيطمن على ابوه وبيقعد بره المستشفى، وفجاه ميغي بيقول له انا حاسس بحد على بعد 300 متر ناحيه الشاطئ، وبيقوم شين بفزع وبيسال البنت فين الشاطئ اللي هنا، وبيجري عليه بسرعه وهو بيجري بيفكر في امه وبيزداد غضبه وبيوصل عند السور، وبنت لسه بتقول له السلم هناك، راح طاير بسرعه ونط فوق السور، واضح ان قدراته اتطورت جدا بصحيح، وبيلمح حد نازل وبيجري عليه بكل غضب وقوه وبيقول له ميغي استعد للهجوم، وبيوصل وبيقول له استنى عندك وبينط قدامه، ولكنه بيلاقي حد تاني وبيستعد للهجوم عليه، ولكن ميغي بيقول له استنى ده لسه محتفظ بدماغه البشريه، والولد بيقول له ارجوك ما تقتلنيش، وفجاه بيطلع الطفيل اللي معاه من بقه وبيقول له ايه ده انت مسيطر على ايده بس احنا متشابهين، يعني انا كنت فاكر ان الواحد اللي فشلت ان اسيطر على الدماغ، ومبسوط جدا ان لقى حد زيه. وبيتعرف عليه شين وبيكون اسمه اودا، وشين بيحكي له على حكايته واودا بينهار من العياط وبيقول له انت استحملت كتير قوي، انا لو مكانك ما كنتش هستحمل. الغريبه ان شين بقى قلبه جامد ومستغرب انه ما بقاش يعيط خالص ولا بيتاثر باي شيء، واظن ان ده سبب اندماج خلايا ميغي معاه. واودا قال له اسمح لنا اننا نساعدك في الانتقام من الطفيل الحقير اللي قتل امك، انا عارف المدينه كويس، اول ما احس بيه او اشوفه هبلغك تجيلي على طول ونتخلص منه احنا الاثنين مع بعض. شين قال له تمام، وشين قال انا سعيد جدا ان قابلت حد زي اخيرا مش هحس ان لوحدي ضدهم. وبيجي تاني يوم
بيكلموا شين وهو واقف فوق الكوبري. اودا بيكلمه بيقول له انا شايف الست اللي وصفتها لي اللي كانت امك وشكلها حست بينا وجايه علينا، انا همشي في اتجاه الشاطئ وانت تعالى بسرعه. وبيجري شين بكل قوته لدرجه انه بيسبق العربيات، واودا بيدخل ناحيه الغابه وبيوصل لنهايه الطريق، والوحش الام بيجي له وبيقول له انت تاني واحد قبله ما عرفش يسيطر على الدماغ، انت عار علينا وانا لازم اتخلص منك انت كمان. وبتطلع اسلحتها وبتهجم عليها، والطفيل بتاع اودا بيصد ضرباتها وبتقوم معركه شرسه جدا ما بينهم. واللي صعبان عليا فيها هو اودا، راسه متشعلقه لفوق ولا شايف المعركه ولا قادر ينزل راسه ونفسه يعرف ايه اللي بيحصل. طب حد يحكي له ولا اي حاجه يا جدعان. وشين بيوصل له لكن ميغي بيطلع له بيقول له شين انا تعبان وعايز انام. قال له ايه ده وقته وانت بتهزر؟ انت كده هتعرض اصدقائنا للقتل، انا محتاجك. قال له والله مسقط وفاصل خالص مش قادر. تقولش الواد كان مطبق عنده ثانويه عامه. وبيقول له بص انا هطلع لك سلاح وانت قرر لو عايز تهرب او تواجهها بالسلاح ده قرار ليك، ولكن المهم انك تختار الامل لينا احنا الاثنين. وسابه شد اللحاف وراح في عالم الارواح. وشين بيقول الله يخرب بيتك، طب هعمل ايه دلوقتي؟ اوصل لهم ازاي انا دلوقتي واعرف مكانهم منين؟ وفجاه سمع صوت الاسلحه وهي بتضرب وجري عليهم. وطبعا الوحش الام اقوى بكتير في القتال، وبتوقع اودا على الارض وبتقول له انت اضعف من انك تقف قدامي. وطفيل اودا بيقول اكيد هي تستهدف نقطه ضعفنا زي ما عملت مع شين وهي القلب. وبيكمل القتال معاها وبتقول له القتال انتهى، وبتدي له ربح في قلبه وبيقع من فوق ولكنه بيقع على صخره تحتهم. وشين بيوصل وبيدخل عليهم وبيلاقي امه واقفه وبتقول له مستحيل، انا مش قتلتك، انت نجيت ازاي من الضربه بتاعتي؟ ولا انا اخطات في التصويب ولا ايه؟ كان لازم اقطع راسك. وبيقول يا ربي حتى نفس صوت امي، طب انا هقتلها ازاي دلوقتي؟ بس انا لازم انتقم ليك يا امي. قالت له انا هقتلك انت كمان. قال لها انت كمان؟ انت قتلت اودا؟ ويبص عليه مش بيلاقيه وبيتعصب وبتهجم عليه، ولكن المفاجاه شين بيتفادى كل هجماتها بكل سرعه وبتقول مستحيل، مفيش بشري بالسرعه دي، ازاي بتفادى هجماتي؟ وشين بيطير وبينط وراها وبيقول انا شايف كل حركاتها بكل وضوح وقادر اتفاداها، وبيقدر يصد كل ضرباتها وهي مذهوله. ويبص بيلاقي اودا واقع على الارض وبيتعصب وبيهجم عليها بكل سرعه وبيصد ضرباتها وبيقدر انه يجرحها. وبيقول رقبتها لازم استهدف رقبتها، وبيهجم عليها تاني وبيطير دراع منها وبيكمل هجوم عليها وبيقطع فيها وهو بيقول هنتقم ليك يا امي، ويوقعها على الارض ولسه هيطير راسها بترفع ايديها اللي فيها الحرق. وشين بيبص عليها وبيفتكر امه وهو بيوقف الهجوم، ولكنها بتجرحه في راسه. بتجدد نفسها وبتقف ولسه بتقول له البشر نقطه ضعفهم المشاعر وهتضربه. بنلاقي راسها بتطير واتعملت سلطه واتقطعت 100 حته وجسمها واقع في البحر. وشين متفاجئ وبنلاقي اودا هو اللي قتلها، اتاريه لسه ما ماتش. وطلع وبيقول له انا قلت الافضل ان مش انت اللي تقضي عليها يا شين عشان مشاعرك دي مهما كانت في صوره امك. لا جدع والله يا اودا. وهي بتموت بتقول له انت كمان ما متش ازاي؟ طفيل قال لها انا عرفت اسلوب هجومك وعشان كده بدلت مكان القلب. وبيقف شين على البحر وبيودع امه وبيقول لها خلاص يا امي انتهى الامر، تقدري ترتاحي. وبيرجع شين وابوه للمدينه وبنلاقي كانا البنت اللي بتحس بموجات شين في الشارع وحست بيه اول ما رجع، وبتقول هو رجع من السفر وانا حاسه بيه دلوقتي. وبنشوف المعلمه تاميا وطلعت حامل وعشان كده سابت المدرسه. وبيروح شينيتشي المدرسه وميخي بيطلع وبيقول له في حد من بني جنسي هنا. بيلاقي وراه طالب وبيقول له انت بقى شينيتشي انت شكلك اقوى مما حكولي عنك. وصاحبه جاي بيقول له انت بتتخانق ولا ايه يا شين؟ مين ده؟ انا اول مره اشوفه في المدرسه. الواد راح مديله بوكس مكومه على الارض وقال له انا اسمي شيمادا، الطالب الجديد معاكم في المدرسه وبحذر اي حد انه يتعامل معايا باسلوب مش كويس. وقفوا بره المدرسه وشيمادا بيقول لشين انا مش باكل البشر، انا بتبع نظام غذائي عشان السلام وبندرس اننا نتعايش في توافق معاكم ومن غير قتل. ميغي قال له انت كلامك كويس وزي الفل بس انا مش مصدق ولا كلمه من اللي انت بتقولها، يلا يا شين نمشي دلوقتي. شين قال له بس انا لسه ما خلصناش كلام. راح زغده وقال له يلا بينا يا شين نمشي دلوقتي بقول لك. ومشوا. شين بيقول له انت مشيتنا ليه؟ قال له انا تعبان وعايز انام ال4 ساعات بتوعي، وهو لو عرف نقطه ضعفنا ده ما نضمنش هو يستغلها ازاي. قال له تصدق معاك حق. وكان مستنيه شين بره المدرسه وبتقول له انا بحس باحساس غريب لما بقرب منك وبحس بيك عن بعد. قال لها دي موجات دماغيه ومش بس عندي، هتلاقيها عند اشخاص تانية كتير وممكن يكون خطر عليكي، فما تقربيش من اي حد تحس تجاهه بكده حتى لو كنت انا. واولهم شيمادا الطالب الجديد اللي معانا في المدرسه. وبنلاقي شيمادا الطالب الجديد واقف في الشارع وبيبص على صوره وبيقول انا هستخدم الوجه ده لصيد النهارده. وبيغير وجهه زي الصوره وبيختار بنت صغيره وبيقرب منها وبيقول لها انت محتاجه مساعده ونشوفه بعدها بياكل فيها. يخرب بيتك هو ده النظام الغذائي. وتاني يوم في المدرسه شيمادا بيكون واقف وبيراقب شين وبيقول انا مش حاسس بايده وهو نايم ولا ايه. وبتيجي تاتشي بصاحبتهم في الفصل وبتلاقيه واقف وبتقول هو واقف بيراقب مين ده. وفجاه الملعب اللي جنبهم بيرمي كوره وبتيجي على دماغه وبتلاقي دماغه اتطبقت ودخلت لجوه وبتتصدم وبتستخبى وبتقول ايه ده؟ دي دماغه مش حقيقيه، ده طلع مش بشري. وبتقرر انها تواجهه وبتروح لغرفه الرسم وبتبعت له وبيجي لها وبيقول لها انت عايزاني في ايه؟ قالت له انا شفت دماغك اتطبقت ورجعت تاني، انت ايه بالظبط؟ انت بشري ولا وحش ولا ايه بالظبط؟ بص لها وقال لها انت قلت لمين انك شفتيني؟ قالت له انا ما قلتش لحد، انا قلت اسالك وما تخافش انا مش هبلغ حد. مسكينه قوي البنت دي بصراحه. وبيقول لها يبقى مش هتلحقي تقولي لحد. وبيتحول وبيكون شكله قبيح جدا الله يحرقك. طلع اسلحته والبنت بتتفزع من المنظر. وميغي بيقول لشين شيمادا تحول دلوقتي وهيقتل حد في المدرسه. وشين بيزعق وبيقول الاحمق ده هو فين؟ وبيسيب الفصل وبيخرج بسرعه يدور عليه. وشيمادا لسه هيهجم على البنت فبتقع على الارض وبتلاقي جنبها ازازه كحول وبترميها عليه وبيكسرها، ولكن الكحول بينزل في دماغه وبيتلف الخلايا بتاعته وبيصرخ جامد والبنت بتخرج من الشباك وبيحاول يلحقها ولكنها بترمي نفسها. والحزن حظها الشجر بيحميها وهي بتقع. وشيمادا هيتجنن لانه بسبب الخلايا اللي ماتت فيه مش قادر يرجع تاني لشكله البشري والخلايا اتعقدت على بعض.
بعض، وبيمشي يقتل في مدرسين والطلاب واي حد بيقف قدامه. وفعلا بقت مجزره بمعنى الكلمه في المدرسه، واشلاء الناس متقطعه في كل مكان، ومدرسين بيشوفوا المنظر الفظيع ده وبيجروا عايزين يخرجوا الطلاب من المدرسه فورا. وشين عمال يدور عليه، وميغي بيقول له في حاجه غلط، شيمادا اشارته مش مظبوطه ومش قادر يحدد مكانه. وشيمادا رايح في اتجاه فصل ساتومي وبيقتل كل اللي في طريقه، وبيعرف شين انه متوجه لفصل صديقته وهيتجنن، وبيجري عليها بكل طاقته عشان يلحقها. وبيشوف المنظر الفظيع للطلاب المتقطعه وبينهار ومش بيقدر يمشي، وقلبه هيتشق نصين من الحزن انه ما قدرش ينقذ الارواح دي كلها. ولكن ميغي بيقويه عشان يكمل، وبيجري وبيوصل اخيرا لساتومي وبيلاقيها مستخبيه هي واتنين من اصحابها ومنهارين مش قادرين يتحركوا من المناظر اللي شافوها قدامهم. ولما اصحابها بيشوفوه جاي من طريق بيجروا منه، ولكنهم بيلاقوا شيمادا قدامهم وبيفرمهم. وشين بيقول ده خلاص وصل، وبيقول لساتومي مش عايزك تخافي، وبيشيلها وبينط بيها من الشباك، وبعد كده بينط فيها من السور لغايه ما بيوصل بيها لمكان امن وبيوديها لعربيات الاسعاف. وبيقول لها خلاص انت كده هنا في امان. وبيقول لميغي في عمل احنا لسه ما خلصناهوش. وبتوصل رجال الشرطه وبتضرب على شيمادا النار، ولكنه بينزل فيهم قتل وتقطيع بدون اي رحمه، والضباط بيقعوا واحد ورا التاني والرصاص مش بيأثر فيه. وشين وميغي سامعين صوت الرصاص وصرخات الرجال الشرطه، وميغي بيقول الرصاص مش هيأثر فيه، لازم نفصل دماغه او قلبه، ده الحل الوحيد لايقافه، هو دلوقتي متوجه للسطح. وشين بيمسك حجر وبيقول انا هقتله بده، وبيطلع للمبنى المقابل للمدرسه. وبيقول لميغي انت بتعرف تنشن؟ قال له ايوه. قال له تمام، اندمج معايا في دراعي وركز كل خلاياك فيه. وفعلا دراع شين بيتحول وبيكون قوي جدا، واول ما شيمادا بيطلع على السطح شين بيحدف عليه الحجر بكل قوه ممكنه، وبيكون زي الصاروخ الموجه. وشيمادا لسه بيبص بيلاقي الحجر خرم صدره وعدى للناحيه الثانيه وخرج قلبه معاه. يلا في 60 داهيه. وبيترمي على الارض وهو بيبص وبيقول شينيتشي مستحيل، وبيقع على الارض ميت. والشرطه بتيجي بتلاقيه واقع على الارض وخلاص مخلص. وبيعدي اسبوع والدنيا بتهدى والطلاب بترجع للمدرسه من تاني. انا الصراحه مش عارف الناس دي ايه بالظبط، الكلام ده لو في مصر كانوا لغوا الامتحانات وادوا الطلاب اجازه 4 سنين. المهم وشين بيقابل ساتومي وبيقول لها عامله ايه دلوقتي؟ قالت له بدات اتعافى من الصدمه. وبتقول له انت ازاي نطيت من الارتفاع ده كله؟ قال لها الادرينالين بقى وخوفي عليكي وخلاني اعمل المستحيل. لا صايع يا شين وبتعرف تثبت. وبيمشي شين وميغي بيقول له في 7 من بني جنسي قريبين. قال له 7؟ يا نهارك ابيض، دول كتير قوي، هنعمل ايه معاهم؟ قال له تعالى نراقب بس من بعيد، مش هنهاجم عليهم لان العدد كبير جدا علينا. وبنعرف ان المحافظ الجديد للمدينه وهو ورجالته طلع هم كمان من الطفيليين. وشين بيقول كده خطرهم زاد جدا على المدينه. وفجاه بيلاقي كانا وبتقول له هنا في 5 أو 6 زيك في المكان وانا حاسه بيهم هم كمان. وهنا بيعرف شين انها فعلا احساسها بيزيد وهتعرض نفسها للخطر، وبيقول لها طب خلاص امشي دلوقتي وانا هقابلك بعدين. وتاني يوم بتتصل بيه بتقول له انا عايز اشوفك في امر مهم، وبيقول لها طيب نتقابل كمان ساعه. وهو في الطريق بيشوف 2 من الطفيليين وبتاخر عليها، وهي بتروح للمكان وبتدخل بتفتكر شين اللي جوه، ولكنها بتلاقي طفيلي بياكل حد وبتتصدم، ولكنه بيجرحها وبتجري على الباب، وبيجي شين جري وبتجري عليه، ولكن الطفيلي بيكون اسرع منها وبيطعنها في ظهرها من ورا وبيقتلها وبتقع على الارض. وشين بيشوف المنظر وبيغضب جدا وبيقول لميغي تولى الدفاع، وبيدخل على الوحش بسرعه البرق وبيمد ايده في صدره وبيخرج قلبه في ايديه وبيرميها على الحيطه بيكسرها. وحتى ميغي بيتصدم من قوته، وهي دي قوه شينيتشي الحقيقيه ظهرت وقت الغضب، وهي اللي هينتقم بيها الام من كل الوحوش. والمعلمه تاميا بتأجر مخبر سري من البشر عشان يراقب شين لانه بيحس باي طفيلي بيقرب منه، والراجل بيراقبه في كل حته بيروح فيها وبيصوره. وتاميا بتكون ولدت طفل بشري وجايبه مربيه ليها عشان تهتم بالطفل. وشين بيروح لمكان الحادث اللي ماتت فيه كانا في المصنع المهجور، وميغي بيطلع وبيدور في المكان على اي حاجه تدلهم على شخصيه الطفيلي اللي قتلها. والمخبر بيكون بيراقبهم وهو بيصور وبيشوف ميغي وبيصرخ وبيجري، وميغي بيهجم عليه وبيوقع منه الكاميرا. وشين بيقول له انت بتعمل ايه؟ قال له انا هقتله. قال له مستحيل، وبيشده وبيقول له تعالى هنا مش هسمح لك تقتل بشر. وبيقول له الراجل اهرب انت. ميغي بيقول له ده هيفضح امرنا، ما تتدخلش انت، انا اللي هقتله. وبيوقع شين على الارض وبيخرج منه وبيجرح الراجل في رجليه وبيطير عليه وبيجرحه في ايده، وبيقول له وزني خفيف مش سامح لي اني اقطعك نصين. والراجل بيزحف وبيهرب، وميغي مش قادر يبعد عن شين اكتر من كده، وبيرجع له وبيدخل في دراعه وبيقول له انت عارف عملت ايه؟ ده لو راح للشرطه وبلغ معناها نهايتنا. وشين بيشده جامد وميغي متمسك وعايز يروح وراه، ولكن شين مثبت في الارض. وفي الاخر ميغي بيقول له انا خلاص تعبت ومش قادر. شين قال له اسمع مهما كانت الاسباب استحاله اسمح لك انك تقتل اي حد من البشر. وبيروحوا للبيت وبيشوفوا الكاميرا وبيقول له واضح ان الراجل ده بيراقبك من فتره. والمخبر بيقابل معلمه تاميا وبيقول لها ده ايده طلع منها وحش وطاردني وعورني وده مش طبيعي، في حاجه غلط. قالت له خلاص وقف التحقيق انا هديك حسابك. قال لها اوقف ايه؟ انا في دماغي 100 سؤال وعايز اجابات عنهم، انت سالتيني عن ايديه قبل كده، انت كنت عارفه وعرضتيني للخطر. وبتقوم وبتسيبه وبتمشي، وهو بيقول لازم الاقي اجابات لاسئلتي. وفعلا بيرجع وبيراقب شين ولكنه بيهرب منه لما شين بيشوفه. وميغي بيقول لشين لازم نستعين بحد عشان نقدر نمسك الراجل ده. قال له زي مين؟ قال له زي صديقنا اودا. قال له صحيح، وبعت جابه وحكى له على الموضوع. وميغي بيقول له ده شكل الراجل، وبيعملوا خطه وفعلا بيقدروا يمسكوه. والراجل بيكون مرعوب وخايف يقتلوه، ولكن شين بيطمنه وبيقول له احنا مش هنأذيك، وبيحكي له على حكايته من البدايه. والمخبر بيقول له يبقى انت لازم تسلم نفسك عشان الموضوع اكبر منك. لكن ميغي بيطلع وبيقول له بقول لك ايه يا عم الحاج، انا شين ماسكني عنك بالعافيه، خليك حلو بقى وبلاش سلم نفسك والكلام ده، لو حد عرف عننا يبقى انت اللي قلت وانا بنفسي اللي هخلص عليك. وشين بيقول له خاطر حقيقي عليك، هو من اللي استاجرتك عشان تراقبني، دي من
اخطر الطفيليات ولازم تحرص منها وما تقابلهاش تاني. وتامية بتكون بدات تحس بالاحساس الامومه تجاه ابنها ومستغربه من مشاعرها، وعشان كده بتكلم شين وبتقول له عايزه اقابلك، وبيجي لها وبتقول له احنا عملنا خطه للتعايش مع البشر وانت شايف انا خلفت طفل بشري مش طفيلي. قال لها وعشان كده جبت مخبر يراقبني. بصت له وهو كده وقع بلسانه وكشف امر المخبر وبيقول لها بس انا مش هقدر اتعايش معاكم ولازم انتقم وعندي اسبابي. تقول له ايه هي؟ مش بيرد عليها وبتقول له فهمت، انا سمعت ان امك ماتت، يا ترى حد من بني جنسنا هو اللي اكلها؟ وبتضحك جامد وشين بيتغاظ جدا ويقول لها انا هقتلك، وبتقول له مش هتقدر وانا معايا الطفل البشري. وبيبدا المخبر في مراقبه تامية وبيخلي مخبر زميله يراقبها، وبيتقابل واحد من بني جنسها والمخبر بيمشي وراه وبيشوفه داخل جراج مبنى ومعاه واحده وبيمشي وراهم، ولكنه بيلاقيه بياكل فيها وبيظهر له بيقول له انت فاكر اني مش واخد بالي منك، وبيقتله هو كمان. والمخبر بيروح لشين وبيقول له انا محتاج مساعدتك، اخر مكالمه من زميلي كانت قبل ما يدخل المبنى ده وانا خايف ادخل لوحدي. شين بيقول له انا هدخل معاك. وشين بيعرف ان المكان ده هو تجمع الاكل بتاع الطفيليين، بيجيب الناس اللي بياكلوهم فيه عشان الشرطه ما تلاقيش الجثث. وفجاه وهم واقفين بيجي واحد ومعاه بنت عشان ياكلها، وشين بيصدى ليه وبيقول له البنت اهربي، ولكن طفيلي بيلحقها وبيقتلها وبيطلع اسلحته وبيهجم عليه. وميغي بيقول لشين انت تقدر تفادي ضرباته وسيبني انا بقى اتعامل معاه. والمخبر بيصور المعركه وهو مذهول من اللي شايفه وبيقول مش معقول دول سرعه جدا ومش مصدق عينيه. وفعلا ميغي بيجرحه في رجليه وبيقدر انه يقضي عليه وبيموته، وشين بيكون مرهق جدا. والمخبر بيقع على الارض من الصدمه ومنظر التقطيع اللي شافه. والطفيليين بيتجمعوا بيقولوا قتل شين لطفيلي في منطقه غزانا ده مش لازم يمر بالسهل، جه الوقت اننا نخلص منه. بيروح الواحد اسمه غوتو باين انه قوي جدا وبيقولوا له عندنا خصم قوي جدا وشايفين انك انت تتولى المهمه دي. بيقول لهم انا هخلي ميكي هو اللي يقوم بالمهمه. ونرجع تاني لشينيتشي وبنشوف ميغي بيظهر في المدرسه وبيقول له في 3 من بني جنسي جايين على هنا ومستهدفينك انت. وبيقول له 3 هقتلهم ازاي؟ قال له انا لازم ابعد عن المدرسه فورا. وبيجري شين وبيستخبى وميغي بيقول له هم خلاص بعدوا. وميغي بيقول له انا لازم انام 4 ساعات بتوعي. شين بيقول له ايه ده وقته يا مصيبه؟ قال له ما باليد حيله، هعمل ايه بقى؟ النوم سلطان يا شين. شين بيقول له الله يخرب بيتك وانا هعمل ايه دلوقتي وانت ما يحلكش النوم غير في وقت المصايب؟ قال له ما تفضلش في مكان واحد، حاول تعدي ال4 ساعات لغايه ما اصحى. شين بيقول له طب انا هعمل ايه دلوقتي؟ هفضل لوحدي 4 ساعات؟ وبيفضل يتنقل في الاماكن وبيركب تاكسي وبيروح لمكان بعيد جدا وبيقول الحمد لله كده فاضل 2 ساعتين. وبيلاقي تاكسي وقف وبينزل منه شاب وبيقول ده شكله مش وحش، ده شاب وسيم وبيطمن، بس بيكون هو ده ميكي. وبيجي له بيقول له ازيك المكان هادي هنا وجميل صح؟ شين بيقول له فعلا والله. وبيقول له ده واخدني وراك يا راجل 2 ساعتين يا شين عمال تلف، ما تهمت بقى يا ابني في مكان واحد. وبيتصدم شين وبيعرف ان هو منهم وبيهرب بسرعه وميكي بيجري وراه بس بيكون بطيء جدا. وشين بيقول اكيد ده فخ والاثنين التانيين مستخبيين، انا لازم اخد حذري كويس. وبيوقف عربيه وبيركب فيها عشان يبعد عن المكان وبينزل في مكان بعيد وبيقول كده عدت ال4 ساعات تقريبا وبعدت عنه خلاص. ولكن بيلاقي عربيه وبيكون ميكي راكب عليها وبينط منها ولكن مش بيوزن نفسه وبيقع على الارض. وشين بينده على ميكي بيقول له اصحى بقى حرام عليك. وبيصحى ميكي بيقول له شين انا مبسوط انك بخير. وبيطلع اسلحته بيقول ايه ده ال3؟ شين بيقول له ده واحد بس، فين ال2 التانيين؟ قال له لا 3 في جسد واحد. وشين بيتصدم جدا وبيقول له ايه؟ وبيكون في كل دراع من دراعاته طفيلي وبيطلع الاسلحه من كل دراعه بيهجم عليه بسرعه وبيصدها ميكي بصعوبه. وبيضحك ميكي بيقول خلاص المعركه انتهت، دول اضعف مما تخيلت. وميكي بيقول الاسلحه كتيره جدا واكتر من اني اصدها كلها. وشين بيتعور جامد لانه فعلا بيكون قوي جدا وبيهرب منه وبيجري. وميكي بيجري وراه وبرضه بيكون بطيء جدا في الجري. وشين بيقول انا مرهق جدا انا كنت بجري طول النهار. وبيلاقي ميكي جاي وراكب فوق عربيه وبينط لهم وبرضه بيقع على الارض مش بيوزن نفسه. وبيقوم وبيقول له انت هتفضل تهرب طول اليوم كده، انت تعبتني معاك. وميكي بيقول له الراس مش قادره تتحكم في الجسد بالكامل، في حاجه غلط، تعالى نستهدف رجله واضح انها نقطه ضعفه. وبيهجموا عليه وبيصدوا ضرباته وميكي بيقدر انه يضربه في رجليه. ولكن ميكي بيضحك وبيقول له انت كده شبح يعني ولا اي اندهاش ولا حسيت بحاجه. وميكي بيقول له يبقى الراس هي مركز التحكم ولازم نستهدفها ودي فرصتنا لان الجسم مش في حاله تناسق مع بعضه. وبيجروا الغابه عشان يقدروا يعملوا خطه للهجوم عليه. وميكي بيقول له اقف هنا. قال له احنا هنستخدم الاشجار كدروع لينا وهنجري في خط مستقيم وهو هيتوقع تحركاتنا وفجاه هنغير اتجاهنا ونبخته بهجوم مباشر مش هيلحق يتوقع رده فعلنا. وفعلا بيقدروا ان هم يعملوا كده وفجاه بيهجموا عليه وبيطيروا راسه في لمح البصر. ولكن ميغي بيتخض وشين بيقول له ايه في ايه احنا خلاص نجحنا. قال له اسكت بقى في مصيبه تانية، دول طلعوا 5 في الجسم مش 3 بس. شين بيقول له ايه 5؟ وبنلاقي الطفيل اللي في ايديه راح لراسه وقال له تعالى مكانك يا ميكي انت ما تنفعش تكون في القياده. وبنلاقيه طلع غوتو الراجل القوي جدا اللي كان مكلف بالمهمه بس كان مريح شويتين وسايب القياده لميكي. وبيبان ان غوتو ده قوي جدا ومتحكم في الجسم بشكل كامل وبيطير بين الشجر زي البرق. وشين بيقول مستحيل ده سريع جدا هنعمل ايه؟ وبيقف على الشجر باسلحته وبيهجم عليهم من كل مكان وبيتفادوا ضرباته بصعوبه جدا. وميغي بيقول له مش هقدر اقاوم كل الهجوم ده، المكان هنا مش
في صالحنا، لازم نهرب بسرعه. وبيهربوا، وطبعا غوتو بيجري على الشجر بكل سرعه ورشاقه وبيلحق بيهم، وشين بيستخدم كل طاقته عشان يخرج من الغابه للطريق، وميغي بيصد ضربات، ولكن شين بيتجرح جامد جدا في كل حته في جسمه. وبيقدر شين انه يطلع على الطريق وبيشاور العربيه، ولكن السواق مش بيرضى يقف، وميغي بيقول له هنركب ما تقلقش، وبيمدد نفسه وبيمسك فيها وبيسحب شين. وغوتو بيقول ده سريع جدا بالنسبه للبشري، وبيحول رجله لرجل حيوان وبيكون اسرع من العربيه، وبيجري وراهم وبيلحقهم وبيفضل يقاتلهم بكل قوه، وشين مش عارف يعمل ايه، وبيقول له ميغي اتصرف يا ميغي يعمل اي حاجه. وميغي بيشوف عربيه جايه وبيدخل السواق وبيلف الدركسيون وبيخلي العربيه تخبط في غوتو وتوقعه على الارض، وبيقدروا ان هم يهربوا منه باعجوبه. وبيقوم غوتو بيقول انا تعبت ونزفت دم كتير، لازم اعوض، وبيقرمش السواق بتاع العربيه اللي خبطته وزميله، يلا الله يرحمهم بقى. وشين بيكون حالته متبهدله وبينجى من القتال بمطارده باعجوبه. ونشوف المخبر مروح للبيت وبيلاقي مراته وبنته مقتولين والوحوش قتلتهم وفجروا المكتب بتاعه، وبيتغاظ جدا وبينهار من الحزن على مراته وبنته، وبيحلف انه ينتقم منهم. وبيروح لبيت تاميا وبيستناها لما تمشي، وبيخطف طفلها الرضيع وبيسيب لها رساله انها لو عايزه تشوفه تاني تجيله في حديقه المدينه. وبتروح تاميا لبيت شينيتشي وبتتفرج على صوره مع امه وهو طفل، وبتحس ببعض المشاعر، وبتتصل بشين وبتقول له انا عايزاك في حاجه شخصيه، تعالى لي في حديقه المدينه لازم تيجي. وصاحبته ساتومي بتشوف شين وهو في الاتوبيس وبتلحق بيه للحديقه، وبتروح تاميا وبتقابل المخبر وبيكون عايز يقتل الطفل عشان ينتقم منها زي ما قتلت عيلته، ولكنها بتحمي الطفل وبتقتله، وبيقول لها انا ما كنتش متخيل ان عندك مشاعر، ووقع مات. توصل الشرطه والمخبر بيقول لهم قبل ما يموت على مواصفات تاميا، وبيقول لهم الرضيع اللي معاها بشري مش طفيلي. وبيقابلها شين وبتقول له انا عايز اقول لك على حاجه، انا بقالي فتره مش باكل لحم بشر وفوجئت اني طبيعيه، وبكده احنا ممكن نتعايش مع بعض، واكبر دليل هو ابن البشري ده. بتقول له لو قابلت غوتو مره تانية ما تقتلهوش، انا مش عايزاك تموت يا شين، انت الدليل على امكانيه تعايش جنسنا والبشر مع بعض. والشرطه بتيجي وبتقول لها سيب الطفل، وبيضربوا عليها رصاص من كل اتجاه، وشين بيقول لهم الرضيع ده بشري استنوا، وهي بتحمي الطفل وبتاخد كل الطلقات في جسمها، وتروح لشين وبتتشكل في هيئه امه وبتقول له خد ابن الرضيع واهتم بيه. وبياخدوا شين وبتقول له انا عرفت معنى التضحيه من البشر، وبتقع وبتموت، وشين بيفتكر امه ودموعه بترجع تاني وبيعيط عليها. والشرطه بتشك في شين وبتجيب مجرم مسجون عنده قدره على الاحساس بالوحوش، او يعرضوا عليه ناس عشان يحدد هم وحوش ولا لا، ولكنه بيبص له وبيقول لهم لا ده مش وحش. والشرطه بتعرف ان الطفيليين مجمعين في مبنى المحافظه وان المحافظ منهم، وبتعمل فريق من القوات الخاصه لمواجهتهم، وبتستعين باجهزه استشعار والمجرم اللي بيحس بيهم عشان يقدروا يفرقوا بين الوحوش والبشر. وشين طبعا بيكون موجود، وبيعملوا خطه لاقتحام وتصفيه الوحوش، وبيحاصروا المبنى من كل ناحيه، والقوات بتنتشر في كل مكان، وبيخلوا الموظفين يخرجوا مجموعات وبيعدوا على اجهزه الاستشعار عشان يكشفوا الوحوش من البشر، واللي المجرم بيقول عليه انه وحش بيصفوه في الحال بدون اي تردد. واللي بيحاول يهرب بيتقتل فورا حتى لو مش متاكدين اذا كان الوحش او من البشر، وبيقدروا انهم يسيطروا على الوضع، وفعلا محدش من الوحوش بيعرف يهرب منهم، وباقي الفريق بيقتحم المبنى، وفعلا بيقدروا انهم يلحقوا ويصفوا كل الوحوش اللي في المبنى، حتى المحافظ بيتم تصفيته، مش بيفضل غير واحد بس اللي اول ما المجرم بيشوفه بيترعب وبيجري من الخوف، ايوه هو غوتو، واللي بيقول للجنود قدامكم 20 ثانيه تعملوا اللي انتوا عايزينه، وبيفتح عليه النار من كل اتجاه ولكنه مش بيأثر فيه، بيجمع رصاص وبيرميه عليهم، وبيعمل مجزرة في الجنود وبيقتل فيهم بكل وحشية ومش بيقدروا عليه. وبيدخل القائد مع آخر مجموعة من الجنود وبيحاصروه وبيفرتكهم وبيشيل الجنود وبيعملهم دروح ليه، والقائد بيأمر الجنود بالانسحاب وبيطلعوا فوق السطح، ولكن القائد بيلاقي نفسه لوحده والجنود كلها اتقتلت. وغوتو بيطلع له بيقول له انت بقى قائد القوات، انتوا اضعف من انكم تتغلبوا علينا. وشين وقائد الشرطة واقفين تحت مع الجنود وبيلاقوا حاجة وقعت من فوق، وبيبصوا بيلاقوها راس القائد، والقوات والقادة بيشوفوا المنظر وبيتفزعوا، وغوتو بيطير وبينزل لهم تحت وبيقول لشين انت كمان معاهم، انا لازم اخلص منك واقتلك انت كمان، بس مش النهارده، لينا لقاء تاني يا شين. وبيطير لفوق المبنى وبيهرب منهم، وشين بيجيله حاله من الفزع من غوتو، وبقى بيشوفه في احلامه وفي كل مكان يروح. وفي يوم وهو ماشي ميغي بيقول له انا اسف بس لازم اقول لك ان غوتو جاي لك دلوقتي، ومن سرعته شكله راكب عربيه، وشين بيجري وميغي بيسرق عربيه وبيهربوا بيها، وشين بيقول له انت اتعلمت السرقه وكمان السواقه امتى؟ قال له انا اتعلمت لغتكم في ساعات والباقي كان كله سهل، بص انا عندي خطه واتمنى انها تنجح. وبيستدير غوتو الغابات بعيد عن البشر عشان ما حدش يتاذى، وفي المنحدرات بيحدفوا عربيتهم على عربيته وبتتقلب بيه في الغابات، وشين بيقول له مات يا ميغي؟ قال له مات ايه بس، يلا بينا نهرب يا شين، كانت خطه منيله ب60 نيله. وبيجي شين في الغابه لغايه ما نفسه بيتقطع، وميغي بيقول له اقف، بص احنا احتمال كبير نموت، يبقى لازم نفكر في خطه وهنعمل ايه، دي اللحظه الحاسمه، احنا لازم نستغل الفرصه وجي وقت اننا ننفصل فيه عن بعض ونحارب فيه منفصلين. بيقول له خد الولاعه اللي في جيبك، انا خدتها من العربيه واستخبى، هو مش هيحس بيك انت وانا هقول لك تعمل ايه. وميغي بينفصل عنه بيطلع فوق الشجره، بيقول له هو هيجي وهيحس بيا انا وهيستهدفني ومش هيحس بيك انت. وغوتو بيوصل وبيعرف مكان ميغي وبينزل التقطيع في الشجر، وميغي بيتصاب وغوتو بيدور عليهم، وشين بيهجم عليه بالنار وبيضربه في رجليه.
وخلايا غوتو بتتفكك بسبب النار لانها بتأذيهم، وتركيزه بيقل وبيتشتت، وميغي بيهجم عليه في ثانيه ويقطع راسه عشان يفقد السيطره على باقي الاعضاء ويقدروا يغلبوهم. ولكن ضربه ميغي مش بتكون عميقه كفايه وراس غوتو مش بتتقطع، وبيقدر انه يصد الضربه وبيمسك ميغي وبيسيطر عليه. وميغي بيقول لشين الخطه فشلت، اهرب يا شين، اهرب انت بسرعه، احنا فشلنا. وشين بيقول له لا مستحيل اسيبك، بيقول له اهرب بسرعه انقذ نفسك مفيش وقت. وغوتو بيجمع نفسه من تاني وبيهجم على شين وبيعوره في راسه، وميغي بيقطع رجليه عشان يعطله وبيزعق لشين بيقول له اهرب بسرعه مش هقدر اوقف اكتر من كده. وشين مش قادر ولكنه بيضطر ان هو يهرب، وميغي بيبص له وبيقول له دي النهايه يا شين، انا سعيد اني ما استحوذتش على دماغك من الاول لاننا عشنا افضل ايام كاصدقاء. والله واحنا كمان يا ميغي ما كانش هيبقى في القصه الملحميه العظيمه اللي بنتفرج عليها دلوقتي دي. وشين بيجري لوحده في الغابه بكل طاقته لغايه ما بيقع في النهر، وبيطلع على صخره وبيمسك ايده ومش بيلاقيها وهو منهار من العياط وبيقول ميغي صديقي، وبيصرخ من شده الالم والحسره على صديقه وبيترمي على الارض. وبيمشي في الغابه وبيلاقي كوخ بتاع ست عجوزه وبتلاقيه جريح فبتستضيفه عندها وبتعالج جرحه، وبينام وبيحلم بميغي جاي له في المنام وبيقول له انت بتدور على ايه؟ قال له على صديق ليا بس مات، وبيقول له لا هو لسه ما ماتش. وبيصحى من النوم مفزوع وبينده عليه وبيلاقي عين في دراعه وبيعرف ان بعض الخلايا بتاعت ميغي لسه موجوده فيه. وبيلاقي راجل طالع من الغابه بيقول في وحش في الغابه طوله 3 امتار وباربع دراعات قتل اصحابي واكلهم قدام عيني. وشين بيحس بالذنب وبيقول انا اللي جبته لهنا وهو جاي عشاني، وبياخد سلاحه وبيدخل الغابه وبيقول لازم اواجهه واللي يحصل يحصل، ويدور عليه وبيقول انا عندي طاقه كافيه اني اواجهه لوحدي واخلص الناس من شره. وفعلا بيلاقيه نايم وبيقول هو ما حسش بيا عشان ميغي مش معايا، يبقى دي فرصتي ولازم اقرب منه واستغل انه نايم واهجم عليه. وبيلف وراه ولسه هيضربه بالسيف اللي معاه، وبيصحى وبينط لفوق وشينيتشي بيستخبى والوحش بيقول له اطلع انت فين يا جبان. وشين بيقول انا لازم الاقي نقطه ضعف ليه اهجم عليه من خلالها واستغل سرعتي، وبياخد شجره وبينط عليه، ولكن الوحش بيمسكه وبيرميه على الارض وبيقول له انت يا طفل فاكر انك تقدر تتغلب عليا، وبيضربه ضربه بيطيره 500 متر وبيخرجه بره الغابه. وبيلاقي نفسه في مكان كله زباله وخرده، بيقول خلاص معقوله انا هموت في المكان ده، بس قبل ما اموت لازم احاول لاخر نفس عندي. وبيلاقي حديده مصديه مرميه على الارض وبيقول اكيد عنده نقطه ضعف، وبيفتكر انه كان بينزف من جنبه وبيستنى لما يقرب منه وبيطير بكل سرعته وبيضربه بالحديده في جنبه في نفس المكان وبيجري منه، ولكن غوتو بيرمي عليه الشجر وبيحاصره وبيقول له انت فاكر ان ألاعيبك دي هتنفع معايا؟ شين قال خلاص اظن ان دي النهايه، انا مش قادر، انا خلاص تعبت، هو ده وقت موتي، لو هتقتلني يلا قتلني بسرعه. وبيطلع السلاح ولسه جاي يضربه بنلاقي بواقي ميغي طلعت من دراع شين ومسكت في دراع غوتو والتحموا ببعض، ودراع غوتو انفصل من النص، وميغي رجع تاني وقال لشين ازيك يا شين. وشين مش مصدق ميغي انت عايش وبيعيط من الفرحه، والوحش بيقول مش معقول في ايه بيحصل ليا، انتوا ليه بتعصوني؟ ميغي بيقول ده عنده مقاومه رهيبه، وبيقول له غوتو استسلم انا مزقت اعضائك الداخليه وانا خارج منك. شين بيقول له هو في ايه؟ ميغي بيقول له الطفيلات اللي جواه حسوا بالخطر ومش عايزين يطيعوا اوامره في القتال. قال له اشمعنى دلوقتي؟ قال له الحديده المصديه اللي ضربته بيها بعمق في نقطه ضعف وسممت خلايا بتاعته، عشان كده كل الخلايا اتسممت ومفيش غير دماغه بس هي اللي بتقاوم وباقي الجسم في حاله تمرد. والوحش جاي جري عليهم وراح ميغي طاير ومديله ضربه خلى اعضائه تنفجر في الجو من كتر التضخم بتاعها. وشين قال له خلاص كده قضينا عليه معقوله؟ قال له لسه يا شين، هو بيجمع نفسه تاني، لو عايز تخلص منه لازم تتخلص من الخلايا الحيه. وفعلا شين بيرجع له تاني وبيقضي عليه وبيتاكد انه مش هيصحى تاني، وبيرجع العالم من تاني وبيتم القضاء على كل الوحوش، وشينيتشي وميغي بيكونوا جزء واحد وبيقدروا انهم يحموا البشر من هجوم الطفيليين. وبكده تنتهي حكايه شينيتشي والطفيليات. لو عجبكم الملخص قولوا لنا رايكم في التعليقات يا اصحابي، ولو لسه جداد ما تنسوش الاشتراك في القناه ودعمونا باللايك عشان مجهودنا ونقدر نقدم لكم كل جديد على قناه فيلم كليب. سلام.